من بعد ما ولدات ليلى 5 ديال الوليدات اللي شفتهم، وصل الليل لقيت راسي كنحلم بصوت المشاش، و finalement اكتشفت بلي راه داكشي ماشي حلمه، وانما هي هزاهم باغا تبدل ليهم البلاصة. مزيان دابا. الرضاعة نهار على نهار non-stop، وتل النهار التاسع عادش بداو كيتحلل ليهم العينين شوية، حتى السمع by the way عادش كيبدا يولي عندهم. انا حطولك، انا حطولك دابا صافي، انا حطولك. كل واحد والسرعة ديالو في الحلة د العينين. نهار على نهار كيطيحوا ليا تساؤلات اللي عمرني ما كنت كنفكر فيهم من قبل، بحال هاد الحليب هذا اللي كيضلوا يشربوه، فين هما les besoins؟ شت ما كيبان ليا والو. كنكتشف انه ما كيعرفوش يديروا les besoins هما بوحدهم، هم اللي كتستيمولي ليهم دوك البلايص باش يخرجوا، وداكشي اللي كيخرج كتاكلو باش البلاصة تبقى نقية. وايلي هادشي داك عارفاه، وهادي اول مرة غتولد. يعني حتى الا حاولتي ترضع الاولاد الراس كل ساعتين 24 ساعة على 24، الا ما عرفتيش تستيمولي ليهم البلايص اللور وما خرجوش داكشي راه غيموتوا. من جهتي انا كان خصني نرد البال غير مع les infections اللي كيقدروا يجيو للعينين ديال الولاد في هاد الوقيته، الا كانت شي حاجة نداوها sur place. فهاد l'âge دابا شكون اللي ودنيه مسرحين بحال مهم، وشكون اللي ودنيه نازلين بحال باهم. من بعد شهر تجرأ اول واحد فيهم انه ينزل من البلاصة ديالو، غير بدا هو وما يبداو يزعموا معاه خوتو. غير كترجع عمهم وكتشم شي ريحه ماشي هي هذيك في بلاصتهم، كتبدا تنقي. هنا كان خصني نبدا نانتروديوسي ليهم الماكلة باش يتنقص الضغط على ليلى. كيف ما كانوا مختلفين في السرعة ديال الحلة ديال العينين، كلشي تعلم يمشي الا هذا اللي كان كيسحب ليا نتوى لاصقه في هاد المشي ديال ايفر the Boneless. وليت كنتمشى في الدار وحاضي من جنابي، لحقاش الولاد ولاو كيوقفوا في شي بلايص اللي ما خصوش يوقفوا فيهم. قبل ما نحط كل خطوة كيخصني نرد البال مزيان فين نحطها، بحال بخاطرين شكون اللي غادي يموت الاول. هاد ال Great Strait هو اول واحد فهم كيفاش ياكل، الاخرين كان خصني نلصق ليهم هادشي هذا في فمهم باش يلحسوه بزز ويعرفوا بلي راه داكشي ماكله. واحد من ورا واحد كلهم تعلموا ياكلوا. كان خصنا ندوزو في نفس الوقت للمرحلة ديال يتعلموا الليتياف. حاولت ندير اليوم في البلايص اللي كانوا déjà موالفين كيديروا les besoins، ما بقاتش مهم تقد على داكشي دابا. المرحلة اللي خدات حتى هي شوية د الوقت، لحقاش في الاول بداو كياكلوها جوايه 2 سيمانات عادش ولاو عارفين علاش لايقة. واخا هادشي هذا كيبان عادي من برا ليكم، بالحق بالنسبة لي انا كان كيفرح، لحقاش كيتحس بحال الا الوكا واحد ال niveau جديد. هما ماشيين حتى لل canapé، هما معلمين يشربوا من ال machine، هما كيرضعوا من امهم واقفة، ودوك les bébés اللي كانوا غير البارح تيبانوا ليا بزز باش كيحلوا عينيهم، اليوم ولاو قادين براسهم.